تفكير بحلم عربي كبير واحد، وطن واحد، هو شغلة صعبة، لكن في قواسم مشتركة اللي الإنسان بيقدر يشوفها. المنتج بالمعنى الفني اللي ما حدا بيتدخل فيه أبدا هو عاصي ومنصور فقط، عاصي ويوسف شاهين على السات دايما. والكلمة الأخيرة طبعا لعاصي بهالنقطة أكيد. ومنصور كان يعني عاصي ومنصور هن النقيض بين بعضهم، يعني حادت عن ظهري بسيطة، من ما أخذ أمي بيصير عمي. كمان نحن كان في ناس عنا لو بنسرق ولو شيء وبنهرب، في ناس بيصلوا لنا وبيدعوا لنا بالليل.